السلام عليكم. هذا واحد النداء للدراري الخوت، راه هاد السيدة هادي كاينه في واحد القرية في اوروبا، وبغات مسكينه اللي يكون يقاد ليها الدار ويشطب وداك الشيء ويسكن معاها. الا كتعرفوا شي واحد طاقيو في هذا الفيديو ويتواصل معاها. الخوت راه السيدة راه بوحدها في الدار، كاينه في واحد القرية والدار بعيدة على البلاصة فين كاينين الناس، وكتقلب على شي واحد راكم عارفين. لا هادشي كيفرح ومزيان. وملي كنتو باغي تعراو كاملين ونشوفو كلشي، لا شايفين غير النص ديال تحت النص ديال الفوق مغطي. حيدو كلشي ونشوفو كلشي وحنا مرتاحين. في اطار داكشي.